السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله انا هعمل بامية. بس قبل ما اعمل اي حاجة ما تنسونوش في اللايك وكومنت وسبسكرايب. المكونات اللي عندي، انا هعمل بامية وهعمل لحمة بدمعة. انا عندي بامية دي حوالي نص كيلو، ماشي. ودي بصلاية وسط، ودوت حوالي راس توم وسط، يعني مش كبيرة قوي. ودي ليا، يعني قطعة صغيرة كده من اللي طبعا بتعمل طعم حلو قوي في البامية. فانا قبل ما ابدا بقى انا هعملها في طاجن ان شاء الله، بس هعملها الاول في حلة وبعدين اعملها في طاجن، ماشي. فنبدا الاول نشوف احنا هنعمل ايه، ونولع على النار. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هننزل الاول الليا. بسم الله. نزل الليا كده تسيح معانا، ونشوف احنا هنحط بقى ايه عليها الاول. طبعا الباميه بالليا بتبقى طعمها حلوه جدا اهي. انا هسيبها تسيح شويه لغايه لما تنزل السمنه بتاعتها وتبقى حلوه. بصوا يا حبايبي اهي، هي كده اتحمرت اهي خلاص. فانا هنزل بقى ان شاء الله عليها بالبصله. بسم الله الرحمن الرحيم. البصله بتاعت الباميه يعني ما بتتحمرش قوي، يا دوبك بس تتشوح كده تشويحه، اللي هي مثلا ما تبقاش يبقى لونها ذهبي، يعني ما تبقاش حمرا قوي اهي، ماشي. انا هخليها لغايه لما تبقى لونها ذهبي وارجع اوريها لكم. بصوا يا حبايبي، هي بقت لونها ايه، ما بقاش يعني مش محروقه قوي اهي، هي لونها ذهبي كده. هنزل بقى عليها بالراس الثوم. بسم الله الرحمن الرحيم. هشوحها تشويحه واحده، يعني مش هعمل لها كتير. خليها بس يا دوبك يعني ايه تصفر، حاجات بسيطه قوي. ماشي، يا دوبك بس تبقى لونها كده، يعني حاجه بسيطه كده. ثواني اعزل التليفون. اهي بصوا، هي لونها اتغير اهو على طول، ما بقاش لونها ابيض. ماشي، انا هنزل دلوقتي بقى باللحمه. ممكن انتي طبعا تعمليها لحمه ضاني، تعمليها على حسب ما انت عايزه يعني. دول دوش، حتتين دوش، عارفينهم اللي هم بيبقوا في اللحمه حتت حلوه قوي يعني، الناس بتحبها يعني، تطلبها مخصوص من الجزار. انا كده واخد اللحمه بقى تشويحه في في الثوم والبصل، تشويحه واحده بس كده يا دوبك، بس اقلبها تقليبه وانزل بالطماطم. طبعا التشويحه دي بتعمل طعم حلو قوي للحمه، تبقى ليها طعم حلو كده اهو. انت بتحطي بقى على قد الكميه بتاعتك بقى، يعني اللحمه اللي انت عايزاها يعني في الباميه. انا هنا هنزل ده شفشق الا ربع طماطم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهسيبها بقى ايه
تبدأ تستوي مع نفسها. طبعا لازم اللحمة تستوي الاول علشان خاطر ما ينفعش احط البامية غير لما اللحمة تستوي. ماشي، فانا هسيبها اللحمة بقى تستوي تاخد سواها، وهرجع اوريها لكم بعد ما تتسبك وتستوي. هيبقى شكلها ايه. طبعا لما تتسبك خالص والمية بتاعتها تنقص بتاعت الطماطم، انا هزودها مية عشان اللحمة بتاعتها تستوي. انا مش هحط البامية غير لما اللحمة تستوي. ماشي، فانا هعمل دلوقتي اللي هجيب حلة تانية وهعمل بقى الدمعة قدامكم. هنغطي دي. السمنة سخنت اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. تدي صدمة بس للحمة يعني. ماشي، انا كده هسيبها بقى في السمنه كده هشوحها، اقلبها كده تشويحتين كده لغايه لما تنزل الميه بتاعتها. اهي كده. نزل بس الميه بتاعتها واوريها لكم تاني. بصوا يا حبايبي، هي شربت اهي الميه بتاعتها. ماشي، فانا دلوقتي هنزل بقى دي حوالي برضو يعني راس وسط كده من الثوم، فانا مقطعاه شرايح كده عشان تستوي معايا على طول. بسم الله الرحمن الرحيم. هفضل ايه اعملها. انا عملته معاكم قبل كده اللي هي اللحمه المفرومه، اللي هي الصوص البني دي. فانا هفضل اقلبها كده لغايه لما اللحمه الثومه نفسها تبقى لونها ذهبي. مش هخليها لونها بني، انا هخليها بس لونها ذهبي، وارجع اوريها لكم بقى. بصوا حبايبي، هي بصوا بقت لونها ذهبي ازاي. بصوا بقى لونها ذهبي كده. فانا دلوقتي بقى ايه يعني هفضل هرسها كده في الحله كده بظهر المعلقه عشان بس ما يبقاش فيه ثوم وانتي بتاكلي بقى قد معاكم. يعني تمسكي كده الطوميه بظهر المعلقه وتهرسيها. تنقيهم كده. هو مش مستحب يعني ان انتي تعمليه ثوم مدقوق، بيبقى ليه طعم قوي الثوم اللي هو مقطع دوت او ثوم بحاله، بيديها طعم حلو قوي على فكره وسمخه كده وريحتها بتبقى حلوه بصراحه. فانا دلوقتي كده بقى خلاص كده. ماشي، انا هحط بقى ايه حوالي مثلا كوبايتين طماطم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهسيبهم برضو يتسبكوا. ماشي، لغايه لما تتسبك، وهرجع برضو احط عليها ميه كوبايتين ميه مثلا ولا حاجه. لما القوطه دي تنقص خالص احط يعني على قد اللحمه ما تستوي. ماشي، انا هسيب اللحمه تتسبك. وهنا خلاص اهوت اللحمه بتاعت الباميه قربت تتسبك برضو، بس هي لسه برضو يعني لسه متسبكتش شويه. فانا هسيبها شويه وهرجع اوريها لكم برضو ايه. واللحمه ديت هسيبها برضو تتسبك وهرجع اوريها لكم بعد ما تتسبك برضو. بصوا حبايبي، حبيت اوريكم انا هعمل بتنجان مخلل. هعمل البتنجان ده، انا البتنجان ده قليته ماشي في الزيت عادي خالص، وده فلفل برضو قليته وصفيته طبعا من الزيت بتاعه. وانا هعمله دلوقتي مخلل. انا بعمل زي ما قلت لكم قبل كده، انا بعمل هريسه الشطه ديت بثوم. الاول الهريسه الحمراء ديت هي بتبقى فلفل احمر او رومي او حراق، يعني على حسب ما انت عاوزاه حامي شويه. هاتي فلفل اللي هو الحامي اللي هو القرون الحمراء دي، واضربيها في الكبه وحط عليها ملح بس. مش طبعا ما تكتريش الملح، على كل شويه مثلا كميه حلوه كده في الكبه حط عليها معلقتين ملح من اللي هو المعالق الصغيره.
وبتشيليها عندك في الفريزر. دي بتستهلكي منها بقى على حسب ما انت عايزه. انا بحط بقى عليها توم، بعد كده بدق عليها توم وبعصر عليها ليمون وبس، وبخلل بيها البتنجان. هي دي الدقه بتاعتي بتاعه البتنجان، انا ما بستعملش اي حاجه تانية. ماشي، انا هخلل معاكم البتنجان. بسم الله. انا بقليه في الزيت وبصفيه من الزيت خالص لغايه لما بيتصفى، وبقلي البتنجان واحطه كده بحط عليه الدقه بتاعته وخلاص. الحشوه هي بس كده وخلاص. انا ما بحشيش حاجه تاني خالص غير وما بحطش عليها كمون خالص. انا ما بحبش الكمون على الدقه بتاعه البتنجان، بصراحه بتسود البتنجان ومبتبقاش حلو. البتنجان لما بيبقى ابيض كده بيبقى جميل. انا عصر عليها ليمون طبعا اهو، بحشيها كده بالدقه بتاعتها واقفلها. هكمل الكميه بقى كلها واوريها لكم. بصوا يا حبايبي، انا هنا الصلصه خلاص اتسبكت هنا واتسبكت هنا برضو في الدمعه اهي. بصوا ماشي سخنه اهي. بصوا اتسبكت ازاي، نقصت خالص والسمنه بتاعتها طلعت. فانا دلوقتي بقى احط عليها ميه، وهنا نفس الحكايه برضو اتسبكت اهي، وهحط عليها ميه علشان خاطر بقى ايه تكمل سوا اللحمه بتاعتها. هحط ميه على اللحمه بتاعت الدمعه، واحط ميه على اللحمه بتاعت الباميه كده. بسم الله الرحمن الرحيم. على قد بس ايه كميه اللحمه او اللي انت عاوزاه يستوي فيها اللحمه. ماشي اهي. هسيبها بقى برضو دي تستوي، وهحط على الدمعه برضو نفس الحكايه اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. وهسيبها برضو تستوي نفس الحكايه. مش هسيب اللحمه تستوي فيها لغايه لما الاقي اللحمه استوت خالص. كل ما الاقيها لسه ما استوتش اللحمه والصلصه بتاعتها نقصت، ازودها ميه لغايه لما اللحمه تستوي. وبعد ما اللحمه تستوي انا هوريها لكم بقى ايه بنخلي الصوص بتاعها بيبقى يعني السمك بتاعه قد ايه. فانا هوريها لكم كمان شويه. بصوا انا خليت اهو البتنجان. الفلفل نفس الحكايه، باخد من الدقه ديت وبحطه عليه واقلبه كده. خلاص هقلبه عليه كده واحطه جنب البتنجان. هو ده اللي انا بعمله في بيتي على طول، ما بعملش حاجه زياده، وهو ده اللي ماما علمتهولي. طبعا بتنجان ماما لا يعلى عليه بصراحه، كل الناس بتشهد لها في المخلل بتاعها، فهو نفس الطريقه دي بالظبط. هو ده كده. وباجي بقى بروح جايبه الخل واروح دلقه عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا دوبك بس ايه يغطي كده. طبعا لما بتيجي بقى تطلعي تسيبيه طبعا في الخل كده شويه. ماشي، بالبتنجان كده تسيبيه كده زي ما هو كده. كل ما تيجي تطلعي لازم تطلعي بمعلقه، يعني تخلي المعلقه على طول في الطبق معاكي، عشان خاطر لما تطلعي بمعلقه، ما تطلعيش بايدك ابدا. اوعي تطلعي بايدك عشان الحاجه ما تبص. اي مخللات ما تطلعيش حاجه بايدك عشان المخللات دي ما تبص. فانا هسيب برضو البتنجان يشرب شويه من الخل ومن الدقه بتاعته، ونرجع بقى نشوف برضو اللحمه والحاجه. وهعمل انا شويه رز ابيض كده جنب الاكل، وبعدين ان شاء الله نوريكم. لسه طبعا اللحمه هنا ما استوتش، فانا هخلصها. واللحمه بتاعت الباميه برضو لسه ما استوتش، فهتستوي وهنزل عليها الباميه على طول. كده حبايبي خلاص اهوت الصلصه واللحمه استوت. انا بقى هنزل الباميه. بسم الله الرحمن الرحيم. هتغلي غلوه بس في الطبق كده، في الحله هتغلي غلوه، وبعدين هروح منزلها في الطاجن واحطها في الفرن يا دوبك بس تشمع بس من وشها وخلاص. وهنا اللحمه خلاص اهي. ماشي، اللحمه اهي برضو قربت خلاص اهي. هي استوت اصلا، بس انا بنقص شويه في الميه بتاعتها عشان تبقى بس الصوص بتاعها دوت يبقى تقيل شويه، ما يبقاش خفيف. فانا هسيبها برضو على النار وارجع اوريها لكم. واما اجي احط
الباميه في الطاجن هوريها لكم. انا بس هغليها غلوه هنا على النار وهرجع بعد كده احطها في الطاجن. بص انا هحط لها بقى الملح والفلفل بتاعها. ماشي، انا ما بحطش حاجه اكتر من ملح وفلفل. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انت بتحققيها بقى الملح بتاعها، يعني تحطي لها الملح بتاعها على حسب ما انت يعني بتحبيه. هتقولي قد ايه، بس حاولي ما تكتريش ملح يعني. وتحطي الفلفل الاسود. ماشي، وهسيبها تغلي غلوه وهنزلها في الطاجن. تغلي بس غلوه واحده هنا اهوت، وهنزلها في طاجن اهو. انا مسخناه في الفرن عشان خاطر انزل عليه الباميه ما تبقاش مثلا يعني برد، الطاجن بارد وهي سخنه. فانا هنزلها دلوقتي بس هي تغلي غلوه واحده، هي بتغلي اهي. فانا هنزلها بعد كده، بعد ما تغلي هنزلها في الطاجن. بصوا حبايبي، انا الدمعه خلاص اهي. بصوا سمك الصوص بتاعها، ولا تقيل قوي ولا خفيف قوي، هو يا دوبك بس يعني ايه وسط، يعني مش ولا خفيف قوي ولا تقيل قوي. بصوا كده، هي كده خلاص خلصت. فانا هطفي عليها بقى خلاص. بصوا يا حبايبي خلاص اهو، انا هطفي عليها على النار هنا على البوتاجاز. انا هجيبها بقى احطها في الطاجن. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. الطاجن طبعا سخن. بسم الله الرحمن الرحيم. انا مهلك خالص وانت بتفضيها. انا حبيت اوريكم بس كل حاجه عشان خاطر ايه تبقوا شايفينها بوضوح وعارفين هي بتتعمل ازاي. اهي احنا بنحبها فيها صوص شويه، يعني انا ما بحبهاش ناشفه بصراحه، يعني انا بحبها لازم يبقى فيها كده صلصه كده وصوص حلو كده. ماشي، فانا بس يا دوبك بس هحطها في الفرن تشمع من على الوش وهقدمها واوريها. اهو يا حبايبي بصوا بقى الطاجن اهوت. بص انا بس حطيته بس ياخد وش كده عشان يبقى بالشكل ده. وادي الدمعه واللحمه، وده طبعا الخيار اللي عملناه مع بعض قبل كده. انا حبيت اوريه لكم عشان خاطر يعني تشوفوه. هو اهو خلاص كده اتخلل، احنا كلنا منه خلاص. وادي البتنجان المخلل اهو. بص البتنجان ابيض ازاي من جوه، عشان ما تحطيش كمون بس عليه. الكمون بيغمق البتنجان جدا على فكره. ده لو سبتيه في التلاجة يومين وتلاتة عادي خالص، مش هيحصل اي حاجه، ما بيغمقش. وادي الرز. وانا طبعا لازم الباميه جنبها رز ابيض، ما ينفعش رز تاني. طبعا احنا كلنا عارفين احنا بنعمل رز ازاي. فانا حبيت اوريكم بس طريقتي في الباميه وطريقتي في اللحمه المدمعه ديت. فيا رب ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، وجربوا الباميه برضو، وجربوا بقى برضو البتنجان المخلل بالطريقه ديت. ما تحطوش عليها كمون، انصحكم يعني ان انتوا ما تحطوش عليها كمون عشان خاطر الكمون برضو بيغمقها يعني. فان شاء الله يا رب يكون الاكل بتاعنا عجبكم النهارده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.